بيكم في اي نيوز. انا نيمو. اي نيوز هنجيب لكم اخبار عن مواضيع هتهمكم من جوه مصر وبره مصر. تابعونا. دلوقتي تعالوا نروح للبرازيل مع بعض ونشوف ايه حكايه باتريا مع السيرفنج او ركوب الامواج. ازاي ما بتخافش وازاي اتعلمته هنسمع منها. تعالوا نشوف مع بعض. Meu nome é Potira, eu tenho 14 anos, moro aqui em Itamambuca, em Ubatuba. Vim para Ubatuba e eu não sabia nada de surf. Eu comecei a fazer escolinha lá no canto. Aí eu gostei, assim, mas eu só fui começar a surfar mesmo com uns 11 anos. Teve o Cris também, um amigo que me incentivou muito, assim, tipo, vamos surfar? Não. Aí ele, tipo, ajudava, assim, ele queria surfar com a gente, com meu irmão também. E aí foi por isso que eu acabei surfando, assim, e agora eu gosto mesmo e vou por vontade própria e tal. Minha mãe deu esse nome, né, Potira, bem diferente. Aí ela significa flor, eu tenho escola de manhã, aí eu acordo bem cedo, né, tipo umas 6 horas. Eu tomo café, aí eu faço o meu lanche e tal, aí eu vou pra escola. Aí eu volto pra casa, aí tem dia que eu ajudo em casa, todo dia eu lavo a louça. Aí tem dia que eu vou pro surf, que é eu faço escolinha na Praia Grande. Aí tem dia que eu faço academia, tem dia que eu ajudo, que tava fazendo um trabalho lá voluntário na escola, mas agora eu parei. Aí eu faço lição à noite às vezes e... eu ajudo. Aí fim de semana a gente... Aí eu também às vezes tenho que ajudar ela na casa. É isso. Eu gosto de morar aqui porque agora, assim, eu sou viciada em praia. E porque também tenho os meus amigos. E eu gosto mesmo daqui, assim, tipo... E eu queria ser surfista, né? Mas eu também vou ter que estudar alguma coisa pra depois, que não dá pra ser até 50, 60 anos ficar surfando. كتير مننا بيسمع كلمة عولمة بس ما نعرفش يعني ايه. العولمة يعني لما نشرب قهوة تركي وناكل اكل هندي ونلبس لبس امريكي، هي دي العولمة. تعالوا نشوف الناس في الشارع قالت ايه ونرجع تاني. عولمة تقريبا يبقى حد ينزل حاجة على النت ويوجه رسالة معينة لحد وحد تاني يرد عليه، فتبقى يعني حديث غير مباشر على النت. ان كل ثقافة تبقى ايد واحدة وتتجمع وما يكونش في اي تفرقة ما بين بلد وبلد او ثقافة وثقافة. ففي الايد الواحدة دي بتبقى قوية اكتر وكده. بتهيألي عولمة هي ان حد يكون مثلا عارف حاجة كويس قوي فيقعد يتعولم فيها ويكمل اكتر ويعرف معلومات عنها اكتر. عولمة يعني العولمة لازم تبقى عالم كده فاهم في كل حاجة. عولمة يعني حد مشهور، حد عالمي. مش عارف. عولمة يعني كلنا نبقى كأننا دولة كبيرة، يعني احنا ممكن نكتسب حاجات من دول تانية وهم يكتسبوا مننا وكده. في ابلكيشن اتعمل على الفيسبوك اسمه صراحة. الابلكيشن ده بتقول حاجات لاصحابك وما بيبانش مين اللي قالها، وناس كتير جدا بتستخدمه دلوقتي. جربته ولا لسه؟ عارف ابلكيشن صراحة بس ما اشتركتش فيه. اعرف ابلكيشن صراحة بس ما اشتركتش فيه الصراحة. اشتركت فيه، كان واحد زميلي عيد ميلاده فكتبت له كل سنة طيب وبتاع، يعني احسن واحد عرفته وكده. لا ما بعرفش ابلكيشن بتاع صراحة الفيسبوك. انا عارف ابلكيشن صراحة بس ما اشتركتش فيه. ايوه عارف ابلكيشن صراحة بس ما اشتركتش فيه. مشترك فيه، ما بوستات بتبقى نازله على الفيس بخش على الوم عليها. جوز اختي مثلا بعت له يعني رساله تهديد وكده فعرفني عشان عارف حركات يعني بعملها معاه. سعر شاشة ايفون 8 اللي بيستناها كتير جدا من الناس هتوصل ل $71، عكس شاشة ايفون 7 اللي كان ثمنها $40. وده معناه ان احتمال كبير قوي ايفون 8 يكون اغلى من ايفون 7 بكتير. المصرية ماجدة مالك هي أول كابتن طيار البلد وافقت عليها عشان تقود الطيارة 300-777، وده عشان صعوبة قيادة الطيارة دي لأن هي بتمشي آلاف الأميال وبتعبر محيطات. تعالوا مع بعض دلوقتي نشوف معانا ايه الفقرة اللي جاية ونرجع تاني. أنا اسمي أمينة، عندي 11 سنة
بلعب تنس بقالي 7 سنين، الحمد لله كسبت بطولات كتيرة. دي بطولة الجمهورية للتنس بتاعت الزهور، ودي بتاعت سماش مركز أول، والشهادات دي بتاعت مركز ثالث، والميداليات بتاعت مركز تاني وأول. والتنس علمني الصبر، لأن بالصبر كل حاجة بتحصل. وكمان لما كنت بلعب في الأول وبخسر كنت بتضايق، بس دلوقتي اتعلمت إن التنس مكسب وخسارة. كده خلصت حلقتنا النهارده من اي نيوز، يا رب تكون عجبتكم واستفدتوا منها. هنستناكم تتابعونا على السوشيال ميديا وقولوا لنا رايكم في الحلقات. باي.